الصاك تاع باش تهضر ولا نخرج من هذا نكسرو. قادر واحد. السلام عليكم، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، مرحبا بكم في حلقة جديدة من الكاميرا الخفية طفرت فيك. Bon l'équipe راكم واجدين. اليوم les supporters النهد، ما كاش les supporters النهد. جبنا لكم غايا. بروني supporters النهد. غايا gardien تاع النهد. نهبلوه اليوم، مشاهدينا الكرام تبعوا معنا. مشاهدينا الكرام، اهلا وسهلا بكم في عدد جديد من حصتكم الاسبوعية الملعب. ضيفنا النهار اليوم هو غايا حارس فريق نصر حسين داي. مرحبا بك. الله يسلمك ويعطيكم الصحة. ربما اول مرة تفوت معنا في الحصة هذه. اول مرة. شكرا على تلبيتك الدعوة. يعطيكم الصحة على الدعوة. قبل ما نبداو، كيف الاحوال؟ كيفاش تسير الامور تاعك؟ الحمد لله يا ربي، الاحوال يعني على ما يرام الحمد لله. الواحد يعني حياة privée وحدها، يعني ال côté professionnel football يعني وحدها. الحمد لله الاحوال على ما يرام ان شاء الله، ça va durer ان شاء الله. خلينا نروحوا لل côté professionnel. قبل ما نروح côté professionnel نحكيو شوية على la Ligue 1 وتصدر نصر، المكانة تاع نصر حسين داي في la Ligue 1. Bon مكانه نصر حسين داي يعني هذا العام يعني 5 place. يعني الحمد لله يا ربي، يعني تعبنا وخدمنا avec le coach زيري، on s'entraîne durement sérieusement pour يعني باش ان شاء الله نكونوا في البوديوم هذا العام. ان شاء الله يا ربي، يعني مازلنا نخدموا ان شاء الله باش نحققوا هذه يعني المرتبة، وان شاء الله نحققوها. كايا راك هذا العام راك جايبها fort، الله يبارك. بارك فيك. نشكرك على المستوى اللي تقدم فيه، خاصة راكو تبينوا في الكرة الجزائرية وراكو Bien sûr الحمد لله يا ربي. يعني c'est vrai que انا مع نصر حسين داي au début يعني ما بديتش بداية يعني مليحة مع نصر حسين داي، وين يعني كنت j'ai décidé باش ن quitter le club يعني après الغلطة تاعي مع يعني بارادو. Mais الحمد لله يا ربي، يعني انا ما فقدتش الامل، يعني j'ai pas baissé les bras، كملت خدمت ويعني عاودت corrigé ت الاخطاء تاوعي وكنت solide mentalement الحمد لله. يعني حب الى حد الان الحمد لله يعني نقوم غير الخدمة تاعي. كايا لو كان نتكلموا على مشوارك اللي قدمته، انت قلت بلي ما بديتش مليح ومن بعد درت استدركت يعني الاخطاء اللي ارتكبتها في المقابلات الاولى. راك تشوف روحك بالك بالمستوى هذا ان شاء الله يعيطوا لك l'équipe nationale، بالك l'équipe B، بالك l'équipe A ان شاء الله. علاش لا؟ ان شاء الله يا ربي، l'objectif c'est l'équipe A ان شاء الله. L'objectif c'est ان شاء الله l'équipe nationale A. Bon بهذا المستوى ولا ان شاء الله بالمستوى اكثر من هذا ان شاء الله يا ربي نتلاقى الدعوة ان شاء الله. ان شاء الله. نهربوا شوية من ال côté professionnel، نروحوا لل côté الشخصية تاع غايا. كيفاش الناس اللي ما يعرفوش غايا؟ Bon شخصية تاع غايا يعني شخصية يعني انا انسان يعني calme بزاف، عاقل، يعني خاطيني مشاكل. الحمد لله يا ربي، الصلاة يعني الوالدين والخدمة، هذا ما كان. الحمد لله يا ربي. غايا بديت 16 سنة في رائد القبة. Oui 16 سنة لعبت senior مع رائد القبة. C'était en 2011 je pense، 2011 بديت مع رائد القبة. رائد القبة يعني فريق كبير، يعني مدرسة عريقة في الكرة الجزائرية. يعني كان لي شرف لعبت تقمصت الوان رائد القبة يعني à l'âge de 16، لعبت فيها 3 ans senior. تسمح لي، شحال في عمرك دوكا؟ 23. 23 ans بديت senior 16 سنة. 16 سنة senior مع رائد القبة. شفيت مع رائد القبة يعني رحت dispute مو برك، رحت ن disputer مع رائد القبة junior حتى لقيت روحي نلعب senior titulaire في رائد القبة. كيفاش تغيروك senior في رائد القبة؟ Parce que نهار disputé ت انا يعني كان يعني المدرب تاع les juniors واسمه سلمون، يعني ancien joueur la JSK سلمون. يعني هو كان l'entraîneur تاع les juniors، شدني قال لي عندنا problème في les gardiens، je pense كان عندهم deux gardiens، لازم un troisième، c'est normal. انا كنت le troisième gardien، يعني خدموا لي les papiers. بديت نونطريني يعني مع juniors، بديت نونطريني وما كنتش نلعب les premiers temps. مع الوقت بديت نلعب يعني مع les juniors، بديت نلعب واقيلا je pense لعبت واقيلا six matchs، من بعد طلعت senior. مع les six matchs هذوك لعبت ولعبت capitaine مع les juniors. كان المدرب تاعي سلمون اللي عطاني ثقه، حتى جا المدرب تاع les seniors طوال فاتح، كان مدرب الحراس، ومع بالعرج محمد اللي ثاني تساعد بزاف. جا عندي قال لي يا ودي parce que في d'un seul coup بغيت نقول لك واحد الحاجه برك. 16 سنة senior، non، بالك انا نتقبلها، بصح مشاهدين ماشي كيتش يتقبلوها. 16 سنة ماشي senior. Si senior، لعب senior سنة، وكاين يعني كيما يقولوا دخل اسمه جوجل بالك تشوف يعني. لا لا، ماشي مشكل، بصح يقول لك مازالوا صغير وكذا. انا 16 سنة لعبت senior مع رائد القبه، 16 سنة ولعبت مع رائد القبه. OK، دقيقه، معليش خولاك تكذب. لا، مانيش نكذب، سبحان الله، و manager تاعي والناس كاع على بالهم سيدي، سبحان الله. لا، ماشي normal، انا والله 16 سنة لعبت، 16 سنه. انا والله غير normal. لعبت 16 سنه. انا والله غير normal. لعبت. normal. لعبت. شوف، نكوبيوها. senior. شوف، نكوبيوها، normal، ماشي مشكل، بصح الا كانك تكذب الناس والله غير تفيق لك. لا، والناس كاع على بالهم بلي لاعب 16 سنة يا صاحبي، 16 سنة و 16 سنة et demi وداخل 16 سنة et demi كنت senior مع رائد القبه، وكنت junior وطلعت senior. راني نكذب؟ هذه صراحة نكذب فيها؟ انا ماشي علي، انا normal. والله العظيم يا صاحبي. والصوالح 16 سنة حبيبي، واش نعرف بالون 16 سنه؟ اسمع اسمع. Première année. 16 سنة راني senior انا، حتى الى يومنا هذا 16 سنة راني senior، والله العظيم. اسمح لي، اسمح لي، كاين les gardiens معروفين في الجزائر، شوشي، صالحي. زيما وقتاش لعب senior؟ مبولحي، زيماموش. وقتاش لعب زيماموش؟ بصح هذا ماشي في الدرجة تاع هاد les gardiens باش تقولي c'est un grand gardien اللي نسقسيك حاجه، واش من différence هذه خو؟ لا لا لا. نسقسيك حاجه واحده، déjà premièrement راني معروف خويا سيدي، هذا ما كان. Déjà حاجة مالو، premièrement راك manque de respect، déjà راك تقول لي déjà، واش بيك خو؟ لا لا، ما تقلق. ما تقلق ما والو خو، déjà ما نديرش دير directement. لا لا، روح، والله ما غير نديرش، والله ما ندير، اقسم بالله ما ندير. والله غير جيت. والله ما نديرها، صايم. والله غير حلفت. والله غير ما كاين والو، حلوة كي العسل، ما نديرش. انت مهبول، انت جاي توريني انت senior ورائد القبة باسمي، راني باسمي، انت مهبول انت. كيش؟ والله غير تجي، والله غير ما نديرها. والله غير تريح، حلفت لك برد، والله غير تريح. والله ما كاين والو، والله ما نديرها. هضرنا بيناتنا. ربي غير ما نديرها. اصبر، هضرنا بيناتنا يا خو، سقسيتك بيناتنا. فيها ما والو خو. فيها عيب. الصحة ما نديرش. بصح سقسيتك بيناتنا، حنا ما ديناش، والله غير معليش، اروح نتفاهم، اروح. قاعد. ارواح نهضروا، ارواحنا، والله غير جي. يا ودي والله غير حلوة كي العسل، ما كاينش مشكل. والله هردا، شوف، والله هردا داس، والله هردا داس، والله هردا داس. ما نديرها. حاسس والله هردا داس، اروح. ما ندير انت. معليش، قيم قيم. ماني دايرها خو. قيم. تقنبر بيا خو. ديرش، قيم. ماشي معروف. معليش. زيما. قيم قيم قيم، والله هردا تقيم. والله ماني داير انت. اروح تقيم قيم ومن بعد نقول لك نقصر. خو. قيم قيم صورة ومن بعد نقصر. لا خو، ماشي. تقلق خو. لا لا، راني قلت لك خو. اسمح لي، اسمح لي. راني كنت international باش نكمل لك. اسمح لي، اسمح لي نقول. خو، السلام عليكم. والله غير تجي، والله غير تجي. اروح نقول لك حاجه، قاي حسن، حسن، انت عيطت له انا يا خو، هدرت معاه، قلت له. واش قلت له؟ مسخر بينا دوك، هذا يجي manquer respect هذا، والله العظيم كاين والو خو، ما كاين. ما نخافش خويا. ما كاين والو خالد، سير. اسمع اسمع خالد. ما كاين، ما قال لي والو، ما كاين والو. انا باليش ما كاين والو، انا قلت له، قلت حاجه، شيخ، قلت ما نديرش interview، ما حبيتش، ما حبيتش، والله ماني حاب سيدي، يعطيك الصحة واسمح لي ما دقيقة برك. والله غير على بالي. اقسم بالله ما على بالي. يعطيك الصحة. اقسم بالله، اقسم بالله. يعطيك الصحة وانت grand gardien. ما نزيد نقص. شوف، عطينا كلمة بالفعل. Bon، صحة رمضانكم، وإن شاء الله يطلع علينا بخير، وإن شاء الله كما نقولوا صحة عيد، صحة رمضان كاع الجزائريين. وهذا واش نقولوا، هذا ماشي صحة رمضان. يعطيكم الصحة، ربي يحفظكم. أنا برك حسن حبيت نقول واحد الحاجة، ال question اللي ما لحقتش ليها وأنا قلت هذه هي اللي تبيكي، ال question اللي ما لحقتش ليها، كنت راح نقول لك باللي انت من محبي فريق شبيبة القبائل وكنت حاب تخدم الماتش تاع لو كان قلتها لك. نضربك بالدماغ. والله غير لو كان لا بديت بها. يعطيكم الصحة، ربي يحفظكم، ميرسي، يعطيك الصحة، ميرسي، صحيت. يا مانيش نكذب، سبحان الله، هو manager تاعي والناس كاع على بالهم سيدي، سبحان الله. لا، ماشي normal، انا والله. 12 سنة لعبت.